بالرسمي 4 أولاد متكتلين فيا، اني يضربوا فيا ومعايا صاحبتي ما عملولها شيء خاطر داخل. Strong men create good times. Good times create weak men. Weak men create tough times. Tough times create strong men. اليوم باش ننطلقوا من المقولة هذه ونحكيو على الطفلة المغبونة اللي كلت ريحة من عند 4 رجال. ال groupe هذا متاع 4 رجالة عندهم جبن كبير، 4 رجال على طفل، باهي زوز بنات. للأمانة حبيت نحكي على الموضوع خاطر أثر فيا برشا. معناتها تصور هذيك أختك، تصور بنتك لا قدر الله يبراكيوها معناتها 4 رجال، تاكل تريحة وينحيوا لها تليفونها وكلبها وحمد لله لقاتو. Je comprends اللي بدات l'épidémie هذيا تعدي في تونس، خاطر في العالم ال niveau نتاع التستوستيرون طاح برشا، وهذا كله من شنو؟ من les addictions، addictions، jeux vidéo، عادة سرية، تيك توك، انستغرام، فيسبوك.